للشباب بالرياضه. اتمنى ان شاء الله تردون علينا هذا. شكرا. بالنسبه حق السؤال هذا طبعا جاوبنا عليه في البدايه. الاساس هو مثل ما قال ذكر اخونا عبد العزيز المرزوق في البدايه. الاساس اول شيء يجيبون معتمد هندسي معتمد مستوى عالي بالخبره يبين لك المساحات الموجوده في البلد كلها. راح يوضع لكم تحديد المناصب، يحط لكم وين المكان المستقبل، زائد لا ننسى في نقطه يمكن غفلنا نذكرها هي وايد مهمه. نقطه ان ترى القانون لما ذكر موضوع الاستثمار كان في خط موازي معاه موضوع استكمال منشات النادي. يعني الفكره الرئيسيه احنا ما سوينا قانون الاستثمار عشان نسوي مجمعات تجاريه. الفكره الرئيسيه كان موضوع الاستثمار يكون رافض ودعم الى الانديه نفسها. بس ما نغض بصرنا عن المنشات اللي المفروض تكون فيها النادي من الاساس. اذا كان في نادي كبير ما كان حاط فيه منشاته ويرحب كل الاستثمار او شيء، ترى هذا الموضوع ما صحيح. بالتنسيق لما يكون في موضوع المخطط نفسه الرسمي المعتمد، عارف انت في المستقبل حتى المنشات الباقيه اللي ناقصه عندك في ناديك يكون لها اعتبار ومكان بالتصميم نفسه. بالنسبه حق المساحه مره ثانيه هي 10,000 متر مربع صافي استثمار وليس مساحه ارض مسطحه. تقدر تروح فيها بالادوار، تقدر تروح فيها بالعرض حسب المساحه اللي عندك اياها في النادي. شكرا شيخ. تفضل نائب الفاضل. نائب عبد العزيز عبد اللطيف المطوع. أنا أشكر هيئة الشباب والرياضة على هذه الدعوة، وحرصت إني أحضر وأستمع وألتقي بهذه الوجوه الطيبة. صراحة قضية الرياضة من الأمور المهمة وتهم الشباب وتهم قطاع كبير وتنمي قطاع الشباب، وهذا دور الهيئة. وأنا في اعتقادي لا يمكن أن نطور النشاط الرياضي إلا إن شاء الله بإصدار قانون الخصائص. وقبل أسبوع قرأت في وزير الشباب والرياضة إن بصدد إعداد قانون الخصخصة وبتكليف جهاز، وهذا منشور في الصحف. فإن شاء الله هذا الموضوع الخصخصة حيحل كثير من المشاكل. هي مع عملية استثمار، مع عملية تاخذ 10,000 متر وسوي لي هني مخزن وسوي لي هني موضوع كافتيريا وهني. لا، احنا نبي ننمي الشباب، نبي نستغل امكانياته، نبي ناخذه هو شاب نشيط يافع ونستفيد من امكانياته بعدها، مو بعد لما ينكسر او يتعور قدر نتركها. لا، هذا الموضوع سبقتنا دول كثيره، والكويت سباقه في هذا الموضوع. دخلنا لما كنا بالثمانينات والثمانينات نعرف في هذه المراحل ما نذكرها لدور مهم في هذا الشباب. فتنميه قطاع الرياضه وقطاع النشر هو عن طريق ان شاء الله موضوع قانون خصخصه، وهذا انا تتبعته لان قريت تصريح قبل فتره من وزير الشباب والرياضه بصدد تكليف الهيئه بهذا المشروع. هذه المرحله اللي ان شاء الله نطمح فيها، لان بمجرد ما خصخصه بالعكس انت حتشجع القطاع الخاص ينمي ويطور ويشجع، وكذلك تقيم منشآت ثانيه وتقيم نشاط كله في مجال الرياضه وتنميه الرياضه. بعد وتكلم طبعا عن موضوع الرياضه واهتماماته بالشباب، نظام كبير ونظام واسع، لكن لن يتاتى الا بموضوع الخصخصه. نتامل ان شاء الله هذا القانون انه يطلع للوجود بحيث يحل لكم ترى كثير من المشاكل، كثير من المعاناه، كثير مما الان نصادفه. مع الاسف ان كثير من الدول المجاوره لنا سبقتنا في هذا الموضوع، مع احنا سباقين واحنا رواد في هذا الموضوع. فالكويت دائما تكون رائده، دائما لها قياده في هذا الموضوع. ان شاء الله في هذا ندوتكم وفي هذا لقاءكم نلتقي ان شاء الله في موضوع الخصخصه اللي هي يخدم كل القطاعات. ما يمنع ان الحكومه تبي تساعد، تبي تدعم، لكن ما يكون الا مساعده معينه. في نفس الوقت دور الهيئه المميز حتلاقيه على نوادي، على مراكز الشباب،
تنمية مراكز. هؤلاء مراكز هي الرافد لهذه النوادي إن شاء الله بعد مخصصة. وطبعا نتأمل القانون انه يطلع وحسب ما الان التوجهات اللي قراتها على الاقل قبل فتره لوزير الشباب والرياضه واللي كلفوا والحكومه كلفتها بهذا الموضوع. نتمنى ان القانون المخصصه يشمل كل اللي ذكرناه، ويشكركم على هالجهود الطيبه اللي قاعد تبذلونها ويعطيكم العافيه. انا بس حرصت ان يدخل هذه المداخله وان شاء الله نجد كل قبول وكل استعداد. ترى شبابنا مستعد انه فعلا بس نبديله التعاون ونقدم له التشجيع تجدونه مبدع وتجدونه فعلا في المحافل الدوليه تجد في كل مجال هؤلاء الشباب الطيب اللي احنا كل الامكانيات في خدمته وتشجيعه. لان لو ما اتجه الان للرياض وتشجيعه حيتجه لامور اخرى. واعتقد هيئه الشباب مستعده تحمي الشباب من قطاع من مهالك كثيره عن طريق الرياض والاهتمام فيها وهذه الاشياء. مشكورين على لا اطيل عليكم، لكن حبيت ادخل بهذه المداخله واشكركم على هذه المبادره مشكورين. شكرا لعمك العزيز مطول، شكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. تعقيبا على اخونا الناقد السابق، صحيح طبعا الوزير صرح ان شاء الله قاعدين ندرس مساله الخصخصه، لكن انتم يعني الجميع يعرف ان مساله الخصخصه ما هي وليده او فكره اليوم، كانت هي افكار قديمه ولعل البعض نادى فيها سابقا من سنين طويله، لكن حاليا الحمد لله رب العالمين ما تم انجازه في جانب الاستثمار. يعني وان لم يكن لعل عند البعض هو الطموح، ولكن هي خطوه ايجابيه في طريق الاستثمار ومشاركه القطاع الخاص ومعاونته في دفع عمليه صناعه الرياضه. يعني لعل هناك من يؤيد وهناك من يعارض الخصاصه، لكن لابد ان تدرس من ناحيتين الايجابيه والسلبيه ونقص وتحويل السلبي منها الى عوامل ايجابيه. وباذن واحد احد الهيئه العامه للشباب والرياضه وعلى راس معالي وزير الشباب وسعاده الشيخ احمد المنصور، يعني فعلا في بدايه خطوات لطرح فكره الخصخصه، ولكن حاليا احنا راح نمشي في الاستثمار للخطوات المعلنه عنها، وان شاء الله راح نستسقي ان شاء الله بالسنه القادمه وبعد تشكيل اللجنه الخاصه ايجابياتها سلبياتها وما هو كان موجود او شنو اللي يتم ايضا في عمليه الخصخصه. شكرا لك. شكرا. تفضل عم العزيز. انا بس ما ودي اخذ الوقت، بس تعليق بسيط الصراحه. اسمحوا لي والله بس ودي اوضح. قانون المخصصه هذا قانون انا تقدمت فيه 2001 في مجلس الامه ومتابع المشروع، ودائما الواحد يطالع للدول المتقدمه شنو وصلت له يحاول انه يلحق بها. هذا القانون موجود من 2001، نتامل ان شاء الله انه النور، لان هذه هي الطموح اللي احنا نتمنى له وانتم تاملون بها الشباب ونشاطكم. يعطيكم العافيه. ودائما المتابعه والنقاش والحوار يثري الشيء، يعني الواحد حريص على يحضر هذه المجتمعات لانه يثري الشيء، ودائما تطلعاتكم للافضل والافضل. يعطيكم العافيه. شكرا. تفضل. راشد المطيري، عضو مجلس اداره الهيئه العامه للشباب والرياضه. اولا انا اشكرك الاخ الفاضل النائب عبد العزيز المطوع، وانا صراحه قرات يعني التصريح مالك في اذكر كم يوم، ويمكن انت اول من تقدم في مشروع الخصخصه واحد، والاخوه الزملاء ايضا في السابق اعضاء مجلس الامه تقدموا باكثر من مشروع الحقيقه، ومعالي الوزير الشيخ سلمان الصباح ايضا حال هذا المواضيع كل المشاريع اللي تقدمت فيما يتعلق بالخصخصه الى مجلس اداره الهيئه العامه للشباب والرياضه، وتم عرضها ودراستها من عده جوانب. ولكن احنا الان في ايضا في مشروع الاستثمار، وقلنا ايضا كان في راي ان يكون نعطي فرصه
موضوع قانون الاستثمار للاستمرار في الأندية القائمة حاليا، وكان هناك رأي في مجلس الإدارة بأن إذا كان في إمكانية من الناحية التشريعية والقانونية أن يتم تطبيق الخصخصة على الأندية، طلبات الأندية الجديدة، وإحنا الآن يمكن تقريبا عندنا أكثر من 20 طلب لإنشاء أندية جديدة، سواء أندية شاملة أو أندية متخصصة، وندرسها يعني طلب على حدة. الخصخصة مهمة جدا، وهذه هي المستقبل فعلا اللي راح تؤول إليه أوضاع الهيئات الرياضية. لا يمكن أن تستمر الحكومة في أن أو تقدر الجهاز الحكومي بأنه هو يضخ ويوفي كل المتطلبات الموجودة. فقانون الخصخصة مهم جدا، ولكن في قانون تشريع عدة في القوانين التشريعات تحتاج تطبيق في القوانين اللي حتى فيما يتعلق في بعض المواد في الدستور. هذه تشريعات مجلس إدارة الهيئة جدا يعني مهتم جدا بهذا الموضوع، وما زال ايضا قدم في بعض التقارير، وفي ايضا ما زال مدروس فعلا تحت يعني الطاوله الان. وكان من ضمن الاراء ان ممكن نتمهل في تطبيق الخصص على الانديه القائمه الان، لان بعد نعطي فرصه 3 أو 4 أو 5 سنوات للاستثمار حتى نقدر تحديد ان نقوم بتحديد مراكز ماليه للانديه القائمه الان. يعني مشروعك جدا وممتاز جدا، لان مثلا يعفينا من بعض الاشياء اللي تتعلق في المراكز القانونيه. لماذا احنا نبي نبيع مثلا بيع كامل مثلا؟ هذه لما اجي نادي مثل النادي العربي مثلا في المنصوريه، طيب شلون تقيم هذا المكان وشنو القيمه الموجوده لهذا المكان؟ طبعا صعب الفكر لاي مستثمر انه يقدر ياخذ هذا النادي في هذا المكان. لكن لو الحكومه مثلا بالمعامل بالمثل مثل ما اعطت قسايم واراضي املاك دوله في اسعار محدده في القسايم للبيت او في المرافق الصناعيه او في الاستثمار او في الزراعه، ليش لا تكون تخصص ارض بهذه بسعر ايجار، صفه ايجار مثلا حق الحكومه؟ هذه من ضمن الافكار اللي انت يمكن سبقت فيها قبل اكثر من 10 سنوات بارك الله فيك، واحنا ترى الموضوع عشان اخذ المجال. بس في سؤال وصلني من الاخ في بس تعقيب بس لو سمحتوا بالنسبه لموضوع الانديه اللي مساحاتها اللي الان قائمه واستثمرت في خلال الفتره السابقه وصار عندها استثمار مثلا اكثر من 10,000 المحدد الان في اللائحه والقانون الجديد في مال الاستثمار. موجود عندنا هذا طبعا اذا كانت المساحات اكثر، القانون الحالي اعطى الاختصاص في هذه المساحات كما هي دون زياده. لو فرضنا ان نادي عنده مثلا القانون قال 10,000 لكن هو عنده 12 او 15، القانون الحالي واللائحه الحاليه اسمحت بان تعطي الاحتفاظ حق الاحتفاظ بهذا. اعتقد بعد هذا القانون لو يعيد الطلب مره ثانيه مع البلديه ومع الجهات الرسميه ممكن انه يمشي الموضوع وتشخص كل الامور اللي كانت طبعا مخالفه في السابق، لان اصلا في السابق ما كان في لائحه واضحه، ما كان في ولا كان في تعديل حتى للقانون، كان في اجراء مهم جدا لم يتم الا في عهد مجلس الاداره والوزير الحالي القانون 30، لانه كان يلزم التعديل على القانون 42 سنه 78، هذا لم يتم الا. شكرا لك. وصلنا السؤال من الاخ حمد الوليد يسال الاخ جوفاني. Do you think of sports academies? Let me show you one presentation. I can explain everything also to small numbers. بيعمل لكم شرح عن الاكاديميات ورايح الاكاديميات الرياضيه. Thank you very much. We believe that sport has become a relevant social phenomenon. But if sport plays a central role in the education of younger
and we can consider it as a lever of for social values development. We need to find out the way to improve. We need to find the way to change the concept of sport and to foster in practice, underlining at the same times its important features for integration and socialization. But to reach this goal, AC Milan believes that sport must be first destructured and then reorganized through some concrete actions, like, for example, by defining, by enhancing the importance of the sport gesture rather than the result, or by the passage from the economic values to the moral values, even by defining the concept of sport ethics. These are some simple examples, but concrete examples of how we can act for young people. And if sport is the only cross activity, in fact, that is addressed to everybody, and that can be organized in different countries and in different contexts. But in order to achieve this, we really need to define a relationship with the responsible clubs who play a central role in their own territories, acting as main protagonists in the development of youth. And nowadays, AC Milan is working with 18 international partners. AC Milan is working with 18 international partners and in 14 different countries, maintaining a continuity of a relationship oriented to adapt our methodology and so the way of thinking of teaching football to youth with the local roots of each country. And our methodology could be addressed for both professional